عشان ياكلهم. ما اقدرش اكلكم وانتوا مبلولين كده. وقرر الذئب انه هيفضل ينفخ في الخنازير الصغيرة لغاية ما ينشفوا. وفجأة حس الذئب ببلالين المية وهي قاعدة تتحدف على رجليه. ايه المية دي جاية منين؟ وراح الخنزير الشجاع عند بيت الذئب المكار. بص الثعلب المكار باستغراب على الخنزير. فجأة حدف الخنزير عليه بالونة مية كبيرة. فرقعت البالونة في وش الذئب وجسمه وهدومه اتغرقوا مية، وبقى تقيل ومش قادر يتحرك، وما قدرش انه ياكل الخنازير ولا حتى يتحرك من مكانه. انا بكره المية قوي. جرى الخنازير الصغيرة ناحية اخوهم الكبير وهم فرحانين، وسأل اخوهم: